السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم غادي نحلوا واحد الملف اللي هو خطير بزاف، حيت كيمس صحتنا وصحة وليداتنا بشكل مباشر. كنتكلموا على اللحوم الفاسدة. غادي ناخذوا واحد القضية وقعت في الفقيه بن صار كما دخلينا باش نفهموا مزيان شنو هي المخاطر اللي ممكن تكون مخبية في الماكلة ديالنا كل نهار، والأهم نعرفوا كيفاش نقدروا نحميو راسنا. يلا بينا نبداو. كنظن كل واحد فينا تقريبا كيمشي عند الجزار ديالو اللي كيتيق فيه، كيشري داكشي اللي قسم الله وكيرجع لدارو وهو مرتاح البال. ولكن واش عمرنا وقفنا مع راسنا واحد الدقيقة وسولنا هاد اللحم هذا منين جا، كيفاش دار حتى وصل لهاد الحانوت، وواش بصح داز من المراحل كاملة ديال المراقبة الصحية اللازمة؟ هاد الأسئلة اللي كتبان بسيطة هي في الواقع الأساس ديال هاد القصة كاملة اللي غادي نحاولوا نحلوها اليوم. باش نفهموا هذا الموضوع بعمق غادي نمشيو دقه دقه. اول حاجه غادي نهضروا على ديك الثقه اللي كنحطوها في المحلات ديال الجزاره، واش هي في محلها ولا لا. من بعد غادي ندخلوا لصلب الموضوع ونشوفوا بالتفصيل شنو وقع بالضبط في الفقيه بن صالح. غادي نكشفوا على الاخطار الصحيه اللي كانت مخفيه ورا هذا الشيء، ومن بعد غادي نشوفوا رده فعل السلطات وكيفاش تصرفات. وفي الاخير غادي نختموا بواحد النقطه مهمه بزاف اللي هي المسؤوليه ديالنا كاملين سلطات ومواطنين في هذا الشيء ديال السلامه الغذائيه. كل نهار تقريبا كاين واحد الطقس كيتعاود في غالبية الديور المغربية. كنتقداو كنمشيو للسوق، عدمو الحانوت ولا عند الجزار اللي كنعرفو سنين هادي وكنثيقوا فيه. كنختاروا طريفات اللحم اللي غادي نطيبوه للعائلة لوليداتنا. هاد العملية كلها من الأول للأخير مبنية على واحد الكلمة مهمة بزاف: الثقة. كنثيقوا أن داك السيد اللي كيبيع لينا راه كيخاف على السمعة ديالو، وأن السلعة ديالو نقية ومزيانة وصالحة للاستهلاك. هاد الثقة هي الرابط الأساسي بين البائع والمستهلك. حنا كنتوقعوا بشكل تلقائي أن كل شيء داز في ظروف اللي هي قانونية وصحية، من الذبيحة في المطوار حتى الحانوت. ولكن السؤال الكبير اللي كيطرح راسه بقوة هو: شنو هو المصير ديالنا كمستهلكين إلى تبين أن هاد الثقة اللي عاطيين كانت عمياء؟ شنو كيوقع ملي كنكتشفوا أن صحتنا وصحة الناس اللي عزاز علينا كانت محطوطة في خطر كبير وحنا ما جايبين خبار؟ إذا أجي ندخلوا دابا لقلب القصة ديالنا. هادشي كامل بدا بواحد الطريقه اللي هي عاديه جدا، يعني مراقبه روتينيه ديال عناصر الدرك الملكي. ما كانت لا شي حمله خاصه ولا معلومه وصلتهم، لا والو، كانت مجرد خدمه عاديه ديالهم في واحد البراج. ولكن هاد المره هاد الخدمه العاديه غادي تكشف على كارثه صحيه حقيقيه كانت على وشك انها توقع. أحداث وقعت بشكل متسلسل. صباح أحد 11 يناير في براج عادي ديال الدرك الملكي وقفوا واحد الطاكسي كبير من دوك اللي كيديروا النقل بين المدن. شافوا الأوراق، كل شيء عادي، كل شيء هو هذاك، ولكن فطنا واحد من الدركيات دفعات ويطلب من الشيفور يحل ليه الكوفر ديال الطاكسي. وهنا فين كانت الصدمة الكبيرة. لقاو كمية هائلة ديال اللحم ملوحة تما بطريقة اللي هي كارثية بكل ما تحمل الكلمة من معنى. الكمية ماشي سهلة، راه كنتكلموا على 150 كيلوغرام ديال اللحم. باش نتخيلوا مزيان شنو كتعني 150 كيلو، هذه تقدر تكون هي الماكله ديال مئات الاسر اليوم كامل. مئات ديال العائلات كانت غادي تكون معرضه للخطر ديال تسمم غذائي مباشر. هذا الرقم بوحده كيبين لنا حجم الكارثه اللي تم تفاديها في اخر لحظه، وكل هذا الشيء بفضل اليقظه ديال رجال الدرك. والقضية ما وقفتش غير في اللحم، لقوا معاه راس ديال العجل بالمصارن ديالو، يعني الدوارة. كل شيء مخلط في بعضيته ومحطوط في الكوفر ديال الطاكسي، بلا تبريد، بلا حتى أبسط الشروط ديال النظافة والسلامة الصحية. تخيلوا معايا المنظر: لحم سخون معرض للحرارة والغبرة والبكتيريا والميكروبات كتتكاثر فيه واحد السرعة خيالية. صورة اللي هي مقززة وبتخلع في نفس الوقت. وهنا فين كتزاد الخطوره ديال الموضوع. هاد السلعه الكارثيه ما كانتش غادا لشي بلاصه مجهوله، لا، كانت غادا النيشان لواحد الحانوت ديال الجزاره في دوار اولاد عليه. الهدف كان واضح: هاد اللحم كان غادي يتغسل ويتقاد ويتقطع ويتباع الناس على اساس انه لحم جديد ونقي ومذبوح بطريقه قانونيه. يعني كان غادي يتخلط مع اللحم العادي، والمواطن البسيط ما كانش غادي يقدر يفرق بيناتهم ابدا. مزيان. دابا من بعد ما عرفنا شنو وقع، ضروري نفهموا علاش هذا الشيء اللي وقع خطير لهاد الدرجه. القضيه كلها كتدور على واحد المبدا اساسي في الصحه الغذائيه، كيسميوه الخبراء سلسله التبريد او لا شين دو فخوا. هذه ببساطه كتعني ان اللحم خاصو يبقى في واحد درجه حراره منخفضه وثابته، من المجزره فين ذبح حتى لعند المستهلك في الدار. وملي هاد السلسله كتقطع بحال اللي وقع في هاد الحاله، كنكونوا كنفتحوا الباب على مخاطر صحيه خفيه ولكن كارثيه. هاد المخاطر نقدروا نقسموها على 4 ديال المستويات. المستوى الأول هو بيولوجي. اللحم اللي كيبقى بلا تبريد كيولي جنة حقيقية للبكتيريا الخطيرة بحال السالمونيلا وغيرها، كتكاثر فيه بواحد السرعة لا يمكن تخيلها. المستوى الثاني هو صحي.
استهلاك هذا اللحم كيؤدي بشكل مباشر للتسمم الغذائي اللي الأعراض ديالو كتمشي من الإسهال والتقيؤ حتى الحالات خطيرة تقدر توصل حتى للموت لا قدر الله. المستوى الثالث هو قانوني. هذا الشيء اللي داروا هاد الناس راه جريمة كاملة الأركان يعاقب عليها القانون المغربي بصرامة. والمستوى الرابع وهو يمكن أخطرهم هو الغموض التام. هذا اللحم المصدر ديالو مجهول، ما عارفينوش واش جاي من شي بهيمة كانت مريضة أو مذبوح في شي بلاصة مسخة، يعني ما كاين حتى شي ضمانة على الجودة ديالو. بطبيعة الحال ملي تكشفت هذه القضية السلطات ما بقاتش مكتفة يديها، التحرك ديالها كان سريع وحاسم، وهذا الشيء كيبين انهم تعاملوا مع الموضوع بالجدية اللازمة اللي كيستحقها، حيت فاش كيتعلق الامر بالصحة ديال المواطنين هذه كتكون مسألة اللي ما فيهاش اللعب نهائيا. الإجراءات اللي دارت كانت واضحة ومنظمة. أول خطوة كانت هي الحجز الفوري ديال السلعة كلها، يعني ديك 150 كيلو ديال اللحم والدوارة وحتى الطاكسي اللي تستعمل في هذه العملية. ثاني خطوة وبشكل سريع جدا تم إتلاف ديك الكمية كاملة تحت الإشراف ديال السلطات المختصة باش يضمنوا أنها ما غاديش توصل للسوق بأي طريقة من الطرق. والخطوة الثالثة اللي هي مهمة وما زال مستمرة هي فتح تحقيق قضائي بأمر من النيابة العامة باش يعرفوا شكون هما المتورطين كاملين في هذه الجريمة، من مول السلعة اللي ذبح حتى للشوفور وصاحب محل الجزارة اللي كان غادي يبيعها. والهدف من هذا التحقيق ماشي هو غير نعاقبوا هاد الناس وصافي، الهدف هو نحددوا المسؤوليات ديال كل واحد بدقة، والأهم من هاد الشيء كامل هو أنهم يكونوا عبرة لغيرهم. القانون واضح جدا في هاد المسائل، والعقوبات تقدر تكون قاسية بزاف، حيث اللعب بصحة المواطنين كيتعتبر من أخطر الجرائم. السلطات القضائية دابا خدامة باش تطبق القانون على كل من ثبت تورط. مهم بزاف أننا نعرفوا أن هذه الحادثة ديال الفقيه بن صالح ماشي حالة فريدة من نوعها أو معزولة، هي للأسف مجرد جزء صغير من واحد الصورة اللي هي أكبر، جزء من واحد المجهود اللي هو مستمر وكبير كتقوم به السلطات باش تحارب الغش التجاري والغذائي وتحمي الصحة ديال المواطنين. حسب المصدر اللي اعتمدنا عليه، هذه العملية كتجي في واحد السياق ديال مجموعة من العمليات الاستباقية اللي كيقوم بها الدرك الملكي في ديك المنطقة بالضبط، يعني كاين واحد التوجه واضح لزجر هذه الشبكات ديال الغش الغذائي، وسبق ليهم في مرات عديدة داروا تدخلات مشابهة وحجزوا كميات كبيرة ديال المواد استهلاكية فاسدة. هذا الشيء كيبين أن السلطات واعية بخطورة هذه الظاهرة. وهذا الشيء كامل اللي وقع كيرجعنا لواحد السؤال اللي هو جوهري ومهم بزاف. هاد الواقعة كتعاود تطرح من جديد النقاش على ضرورة أننا نزيدوا نزيروا ونشددوا المراقبة الصحية على المحلات ديال الجزارة والمحلات التجارية بصفة عامة، وخصوصا في الأسواق الشعبية والدواوير والمناطق اللي بعيدة شوية على المركز، حيث واخا كاين مجهود كيبان بوضوح أنه مازال ما كافيش. إذن الخلاصة هي أن السلامة الغذائية هي واحد المسؤولية مشتركة ماشي ديال جهة واحدة. السلطات الدور ديالها هو تفرض تطبيق القانون بحزم وتدير مراقبة دورية ومفاجئة وتعاقب المخالفين بلا رحمة، ولكن حتى حنا كمستهلكين عندنا واحد الدور اللي هو كبير ومحوري، خاصنا نكونوا واعيين، نسولوا على المصدر ديال السلعة، نلاحظوا بعينينا الظروف ديال النظافة في المحل اللي كنتقداو منه، والأهم ما نسكتوش على حقنا إلا شفنا شي حاجة ماشي هي هذيك. وهنا كنبغي نختم بهذا السؤال اللي هو مفتوح للجميع. من بعد ما شفنا هذا الشيء كامل وفهمنا الخطورة ديال الموضوع، شنو نقدروا نديروا حنا كأفراد في الحياة ديالنا اليومية باش نحميو راسنا ونحميو عائلاتنا؟ واش غادي نبقاو نتقداو بالثقة العمياء كما كنا، أو غادي نوليو أكثر وعيان ويقظة وحذر؟ الجواب كيبقى عند كل واحد فينا، فكروا فيها مزيان.